السلام عليكم، شلونكم، شخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. مقطعنا اليوم يا اخوان تجربه خفيفة، هي تجربه الماء الساخن. مكونات التجربة هي خل وصودا، وعندنا هذا ال heater راح نخليها على النار لمدة ساعة ونشوف هل راح تضبط التجربة ولا لا. خليكم ويانا. شغل ال heater. ونحط 3 قلوب خل. ايش قد نحط الصودا؟ ليش الصودا خاش كثير؟ حط بقى راح كثير. قام يضرب. ما ادري عاد والله هي هالشكل تصير ولا لا، والله ما اعرف. حطوا لنا like يا اخوان، حطوا لنا like. قللنا درجة الحرارة شوية. ما يقول على نار هذا. طبعا التجربة تحتاج ساعة، راح نرجع لكم ورا ساعة. بعد ما خليناه أكثر من نص ساعة تقريبا 45 دقيقة 50 دقيقة، راح نوديه على الثلاجة. طفت الكهرباء راحت لنا. خليكم ويانا. طبعا بعد ما خليناه على النار ساعة تقريبا أو أقل بشوية وبردناه، هسه راح نجرب التجربة إذا رحمت لو ما رحمت. بس يقول لك لازم تحط شوية عينة بإيدك عودين. بسم الله. ما نجحت والله، ما ادري احنا ما عرفنا نسويها صحيح، ما ادري. اذا وصلت لهذه النقطة بالمقطع حطوا لنا like وحطوا لنا متابعة، اذا عندكم تجارب اخرى تريدون نجربها اكتبوا لنا بالتعليقات. هذه التجربة ما نجحت بس احتمال نرجع نعيدها بغير طريقة لان اعتقد بها اخطاء يعني. المرة الثانية نجربها بشكل صحيح. في امان الله.